السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة كروشيه تيوب مع سهام البناوي. النهاردة هنعمل بونشو جميل جدا زي ما احنا شايفين كده. البونشو ده أنا اشتغلته بخيط كوتون جولد بلس بإبرة رقم 5. كمية الخيط حوالي من 11 ل 12 شلة، لأن البونشو ده أنا اشتغلته من فترة بعيدة شوية، من حوالي 3-4 سنين، فكمية الخيط تقريبا من 11 ل 12 شلة. طبعا طول البونشو انت اللي بتتحكمي فيه، فانا هشرح طريقة عمل البونشو بالخطوات اللي احنا شايفينها كده بعدد الاسطر، والطول طبعا في ايديكي. اللي اول مرة تشوف اعمالي ما تنسيش تدوسي على الزرار الاحمر اللي تحت الفيديو وتدوسي على الجرس عشان يوصلك كل جديد، ونتابع مع بعض الخطوات. دلوقتي الخيط اللي احنا هنشتغل بيه، هنشتغل بخيط كوتون جولد وإبرة رقم 3.5. لو انت عايزة الشغل يبقى طري معاكي، ممكن تشتغلي بإبرة رقم 4 و4.5 و5. يعني أنا عندي هنا إبرة الكروشيه من 2 ل4، ممكن تشتغلي ب4 أو 4.5 أو 5 علشان يبقى طري معاكي. قبل ما نبتدي مع بعض الخطوات، أحب أنوه عن حاجة. احنا عملنا قناة للمبتدئين اسمها قناة كروشيه تي في. طبعا كل حاجة خاصة بالمبتدئين احنا بنقدمها في القناة. بنقدمها خطوة بخطوة، وبنقدمها بطريقة سلسة وبسيطة. فاللي تحب ان هي تشترك في القناة هسيب اللينك في صندوق الوصف، ونتابع مع بعض الخطوات. اول حاجة احنا بنشتغل مربع جراني، بنشتغله قبل الكتف، يعني في الجزء ده كده، ده نهاية مربع جراني، بنشتغله بالطريقة دي. اول حاجة هنعمل السلاسل بتاعتنا اللي هي بداية مربع جراني، فهنبتدي 1 2 3 4، ونقفل في اول سلسلة بمنزلقة بالشكل ده. بعد كده هنرتفع 1 2 3، وهنشتغل جوه الحلقة عمود بلفة، وهنعتبر ال3 سلاسل معانا اول عمود، وكده تاني عمود، التالت، بعدين 1 2 3 3 سلاسل، وجوه الفراغ هنشتغل برضو 3 عواميد، 1 2 3، 3 عواميد، وبعد كده 3 سلاسل، ونكرر نفس الشغل. هندخل جوه الفراغ ونشتغل عمود، التاني، التالت، وبعدين نشتغل 1 2 3 3 سلاسل، وفي نفس المكان هنشتغل برضو 3 عواميد، 1 2 3، ونرتفع 1 2 3 3 سلاسل، ونقفل في تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع بالشكل ده. بعد كده نشتغل منزلقة في منزلقة في منزلقة. احنا كده وصلنا للزاوية. هنرتفع 1 2 3 3 سلاسل، وهنعتبرهم عمود، كده تاني عمود، التالت، وبعدين نرتفع 1 2 3، وفي نفس المكان هناخد 3 عواميد، 1 2 3. بعد كده ناخد سلسلة ونروح على الزاوية التانية ونشتغل نفس الكلام، عمود، التاني، التالت، وبعدين ناخد 1 2 3 3 سلاسل، وفي نفس المكان 3 عواميد. فكده أنا بعمل الزوايا ال4. بعد كل زاوية باخد سلسلة
وباخد الزاوية اللي بعدها. اكمل وارجع لكم. وصلت لاخر السطر وهاخد سلسلة بعد ال3 عواميد وهقفل في تالت سلسلة بالشكل ده، واخد سلسلة الامان واقص الخيط. طبعا انتي ممكن ما تقصيش الخيط وتشتغلي منزلقة في منزلقة لحد الفراغ وبعد كده تبدلي الخيط. هجيب اللون اللي بعد كده. انا كده عملت سطرين بيج، هدخل في الفراغ واسحب الخيط التاني وارتفع 1 2 3 وهدخل جوه الفراغ واخد العمود التاني، وقلنا ان احنا بنعتبر ال3 سلاسل معانا عمود، وياخد العمود التالت وارتفع 1 2 3 وفي نفس المكان هاخد 3 عواميد. دي كده غرزة الصدفة او الزاوية بالشكل ده. بعد كده اخد سلسلة، وعندي هنا في الفراغ اللي بين الزاويتين هاخد فيه غرزة جراني عبارة عن 3 عواميد في نفس المكان. بعد غرزة الجراني باخد سلسلة وهدخل على طول اخد الزاوية التانية، عمود التاني التالت وبعدين 1 2 3 3 سلاسل واخد 3 عواميد برضو في نفس المكان. دي كده الزاوية التانية، واكرر في ال3 جوانب التانية نفس الكلام. باخد زاوية اللي هي عبارة عن غرزة الصدفة، 3 عواميد 3 سلاسل 3 عواميد وبعدين سلسلة وبعدين غرزة جراني وبعدين سلسلة والزاوية التانية. نفس الكلام هشتغل غرزة جراني في الفراغ ده وبعدين الزاوية وبعدين غرزة جراني في المكان ده وبعدين الزاوية وبعدين غرزة جراني في المكان ده واقفل في تالت سلسلة. اكمل وارجع لكم. وما ننساش السلسلة اللي بين الزاوية وبين غرزة الجراني والسلسلة اللي بين غرزة الجراني والزاوية اللي جنبها. انا كده خدت اخر غرزة جراني، هاخد سلسلة واقفل في تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع بمنزلقة، وهشتغل منزلقة في منزلقة لحد ما اوصل عند الفراغ اللي في الزاوية بالشكل ده. بعد كده ارتفع 1 2 3 واشتغل غرزة الصدفة في الزاوية. انا كده اشتغلت غرزة الصدفة اللي في الزاوية. بعد كده هاخد سلسلة وهنلاحظ ان اصبح عندي فراغين، في كل فراغ هشتغل غرزة جراني. طبعا باخد السلسلة بعد الزاوية وبعد كده بشتغل غرزة الجراني اللي هي عبارة عن 3 عواميد. بعد كده السلسلة والفراغ التاني هشتغل برضو غرزة جراني 3 عواميد في نفس المكان. بعد كده باخد سلسلة واشتغل الزاوية التانية 3 عواميد 3 سلاسل 3 عواميد. انا كده خلصت الجنب ده. بنشتغل نفس الخطوات في ال3 جوانب التانية. اكمل وارجع لكم. زي ما احنا شايفين كده احنا بنشتغل سطرين سطرين سطرين، سطرين من اللون البيج وبعدين سطرين من الاوف وايت وبعدين سطرين من اللون الاسود. بعد كده بنشتغل سطر من اللون الاوف وايت وبنرجع تاني نشتغل سطرين من اللون البيج. بعد كده سطر من اللون الاوف وايت وبعد كده سطر من اللون الاسود وبننهي بسطر من اللون الاوف وايت. ده كده نهاية المربع. عرض المربع 33 سنتي. اكمل وارجع لكم. زي ما احنا شايفين كده انا هعتبر ده الشكل ده كده ماكت صغير. فاحنا بعد ما بنخلص اخر دور في الاوف وايت زي ما احنا شايفين كده هنيجي نشتغل الجزء اللي عند الرقبة زي ما احنا شايفين كده. هنيجي هنا في الزاوية ونرتفع 1 2 3 وسلسلة مسافة. بعد ما خدنا 3 سلاسل ارتفاع وسلسلة مسافة هنيجي هنا في اول فراغ وناخد غرزة جراني
بعدين سلسلة، ونكرر لنهاية السطر غرزة جراني وبعدين سلسلة في كل فراغ غرزة جراني. نكمل وارجع لكم. وصلت لاخر السطر زي ما احنا شايفين كده. بعد كده باخد سلسلة واخد عمود في الفراغ بالشكل ده. السطر اللي بعد كده هيبقى اوف وايت. فانا عشان ما اقصش الخيط، في اخر مرحلة اللي هي السلسلتين والمرحلة الاخيرة هاخدها بالاوف وايت بالشكل ده. هكررها تاني. انا باخد العمود بخرج من حلقتين، واخر حلقتين ببدل الخيط بالشكل ده. انت عايزة تشتغلي وتقصي طبعا ده بيرجع لك. بعد كده هرتفع 1 2 3 واجي هنا في الفراغ واخد 2 عمود بالشكل ده. بعد كده سلسلة، والفراغ اللي بعده باخد 3 عمود، سلسلة، والفراغ اللي بعده 3 عمود، واكرر لنهاية السطر. يبقى سطر بشتغل عمود سلسلة وبعدين باخد غرزة جراني، والسطر اللي بعده باخد البداية غرزة جراني. وصلت لنهاية السطر. هاجي هنا في الفراغ واخد 2 عمود، وتالت عمود هشتغله في تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع بالشكل ده. ده كده الجزء اللي عند الرقبة. بعد كده باخد سلسلة الأمان وقص الخيط. الناحية التانية هشتغل نفس الكلام. أنا اشتغلت هنا سطر اوف وايت وبعدين سطر بيج وبعدين سطر اوف وايت. الناحية دي هشتغل اللي هي الجزء اللي من تحت، الجزء اللي في أسفل الموديل، هشتغل سطر بيج وثلاث سطور اوف وايت، 1 2 3. اشتغل 3 سطور اوف وايت. انا فوق اشتغلت سطر واحد بيج وسطر اوف وايت. الجزء اللي تحت هشتغل سطر بيج وثلاث سطور اوف وايت، 1 2 3. اكمل وارجع لكم. زي ما احنا شايفين كده احنا عملنا قطعتين زي بعض تمام، واحدة للصدر وواحدة للظهر. وعندي هنا الجزء اللي عند الرقبة وده الجزء اللي تحت. هنجيب الجزئين اللي عند الرقبة بالشكل ده. هوريكم الاول الغرزة. احنا بنعمل سطر عمود سلسلة والسطر اللي بعده غرزة جراني، عمود سلسلة والسطر اللي بعده غرزة جراني. دي البداية بتاعت كل سطر. نفس الكلام النهاية. البداية زي النهاية في كل سطر. عمود سلسلة بننهي برضو بسلسلة عمود، بنبتدي بغرزة جراني وبننهي بغرزة جراني. ده الشكل اللي تحت. وعندي هنا ده عند الرقبة زي ما احنا شايفين كده. بنجيب الجزئين على بعض، الراس بتطلع من المكان ده، وهنبتدي نشتغل من اول هنا. بس هشتغل بالخيط البيج عشان الغرز تبان معايا. هبتدي من اول العمود، والسطر ده كله هيبقى عواميد. هرتفع 1 2 3 واشتغل عمود، وفي كل عمود 2 عمود، في كل عمود 2 عمود بالشكل ده زي ما احنا شايفين كده. في كل عمود 2 عمود لنهاية السطر. انا عندي هنا في غرزة الجراني هشتغل عمود فوق كل عمود، عمود فوق كل عمود. وعندي هنا في السلسلة اللي بين غرز الجراني هاخد فيها عمود.
بالشكل ده. يبقى عمود فوق كل عمود، وفي السلسلة بشتغل عمود. زي ما احنا شايفين كده. اكمل بنفس النمط لنهاية السطر. زي ما احنا شايفين كده احنا خلصنا السطر كله عواميد، واحنا بنضم الطرفين ببعض او القطعتين ببعض نخلي بالنا واحنا بنشتغل ان المربع الجراني يبقى واجهته لأعلى، علشان الاتنين يبقوا زي بعض، ما يبقاش مربع على الوش ومربع التاني على الظهر. نراعي النقطة دي. انا كده اشتغلت اخر عمود، هكرر نفس الشغل في القطعة التانية. عمود التاني، وعندي هنا العمود اللي بعده عمود التاني في نفس المكان. العمود اللي بقى الفراغ اللي هو بتاع الزاوية هشتغل فيه 2 عمود. بعد كده عمود فوق كل عمود، عمود فوق كل عمود لنهاية السطر، وعمود في السلسلة، وأكرر بالشكل ده. يبقى أنا كده ضميت القطعتين ببعض بالشكل ده. زي ما احنا شايفين كده احنا عملنا العواميد، والعواميد بتاعتنا اللي احنا اشتغلناها دي من مضاعفات العدد 3 زائد 1. يعني بنعمل 3 في 3 في 3 في 3، وفي الآخر بننهي بعمود. وهقول لكم ليه دلوقتي. هنرتفع 1 2 3 بمثابة عمود، وبعدين سلسلتين مسافة ونلف الشغل. هسيب أول غرزة وتاني غرزة بعد العمود، وهدخل في الرابعة وهاخد عمود، وبعد كده سلسلتين واسيب غرزتين وادخل في اللي بعدها اخد عمود، سلسلتين واسيب غرزتين وادخل في اللي بعدها اخد عمود، سلسلتين واسيب غرزتين وادخل في اللي بعدها اخد عمود، واكرر لنهاية السطر. علشان كده دي من مضاعفات العدد 3. وفي الاخر خالص هنقفل بعمود بالشكل ده. اكمل وارجع لكم. زي ما احنا شايفين كده احنا اشتغلنا لنهاية السطر عمود سلسلتين عمود، وفاضل عندي اخر 3 غرز. هاخد سلسلتين واقفل في تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. زي ما قلت لكم احنا بنظبط العواميد بتاعتنا على اساس ان هي تبقى من مضاعفات العدد 3 زائد 1. ده كده العمود الاخير، ده كده الغرزة الاولى التانية التالتة، وده العمود الاخير اللي هو زائد 1. بعد كده بنرتفع 1 2 3 ونلف الشغل. وعندي هنا في السلسلتين هناخد 2 عمود، وفوق العمود بشتغل عمود، وفي السلسلتين بشتغل 2 عمود. بكرر السطر الاول، يبقى هشتغل سطر عواميد وسطر عمود سلسلتين عمود، سطر عواميد، وبعدين السطر اللي بعد كده عمود سلسلتين عمود لنهاية السطر. بتشتغلي من 15 ل 17 سطر على حسب ما انتي هتشتغلي عرض البونشو. اكمل وارجع لكم. زي ما احنا شايفين كده احنا بنعمل ادوار فوق بعض. دور سطر عواميد، سطر عمود سلسلتين عمود، سطر عواميد، سطر عمود سلسلتين عمود، سطر عواميد، وهكذا لحد ما بتوصلي لطول معين اللي انا قلتلك عليه اللي هو حوالي من 15 ل 17 سطر. نفس الكلام بنعمله الناحية التانية بنفس عدد العواميد. بعد ما بتخلصي السطور هنبتدي السطر اللي بعد كده. هنرتفع 1 2 3 ونلف الشغل، وهناخد في نفس المكان عمود التاني بكده غرزة جراني. بعد كده سلسلة، وهسيب غرزة التانية التالتة وادخل في اللي بعدها اخد غرزة جراني، عمود التاني التالت، واخد سلسلة واسيب غرزة التانية التالتة وادخل في الرابعة
هاخد جراني. 1 2 3، واكرر لنهاية السطر بنفس النمط. وصلت لنهاية السطر زي ما احنا شايفين كده، وخدت سلسلة بعد غرزة الجراني، وهاجي في المكان ده واخد زاوية اللي هي عبارة عن 3 عواميد، وبعدين 3 سلاسل، 3 عواميد. دي كده اول زاوية عندي في السطر. بعد كده اخد سلسلة وهسيب الفراغ ده واجي عند العواميد واشتغل جراني. عمود، التاني، التالت، واخد سلسلة واسيب الفراغ ده واجي هنا اخد 3 عواميد. 1 2 3، واخد سلسلة، وعندي هنا بين غرز الجراني هشتغل شغلي العادي اللي هو 3 عواميد في الفراغ. بالشكل ده، سلسلة واشتغل 3 عواميد في الفراغ بالشكل ده. وصلت لنهاية السطر زي ما احنا شايفين كده، وخدت سلسلة بعد غرزة الجراني، هاجي هنا واشتغل 3 عواميد، بعدين 1 2 3، 3 سلاسل، وفي نفس المكان 3 عواميد. يبقى كده الزاوية التانية. بعد كده سلسلة وهشتغل، هسيب غرزة التانية التالتة وادخل في الرابعة اخد غرزة جراني. سلسلة واسيب غرزة التانية التالتة وادخل في الرابعة اخد غرزة جراني بالشكل ده. يبقى بعمل 4 زوايا زي ما احنا شايفين كده. دي كده الزاوية التانية، وكده الزاوية الأولى، وبنشتغل بنفس النمط زي ما اشتغلنا أول ناحية. هنشتغل نفس الكلام لحد ما نوصل عند الزاوية، وهنشتغل غرزة صدفة، وبعد كده هنكرر الشغل اللي احنا اشتغلناه الناحية دي هنشتغله الناحية دي. وصلت لنهاية السطر زي ما احنا شايفين كده. هاجي هنا اخد 3 عواميد، طبعا بعد ما خدت السلسلة. بعد كده اخد 1 2 3، 3 سلاسل، واقفل في تالت سلسلة. يبقى كده اخر زاوية. دي كده الزاوية رقم 4 زي ما احنا شايفين كده. وتعدي عدد غرز الجراني الناحية دي لازم تساوي الناحية دي. نفس الكلام، عدد غرز جراني الناحية دي لازم تساوي الناحية دي، الناحية اللي قصادها. دلوقتي هنبتدي السطر اللي بعد كده. هشتغل منزلقة ومنزلقة ومنزلقة. انا كده وصلت لأول فراغ. هرتفع 1 2 3، وفي نفس المكان 2 عمود. يبقى كده أول غرزة جراني في السطر. اخد سلسلة، والفراغ اللي بعده اخد جراني. 1 2 3، سلسلة واشتغل جراني، 3 عواميد في نفس المكان بالشكل ده. اكمل وارجع لكم. وصلت لأول زاوية، هشتغل سلسلة وهشتغل غرزة الصدفة اللي هي عبارة عن 3 عواميد،
3 سلاسل، 3 عواميد. بعد كده سلسلة، واشتغل في الفراغ غرزة جراني. سلسلة، والفراغ اللي بعده غرزة جراني، وبعدين سلسلة. زي ما احنا شايفين كده بنشتغل داير ما يدور. كل ما الاقي زاوية اشتغل الزاوية اللي هي غرزة الصدفة، وكل فراغ بشتغل فيه غرزة جراني، وما بين غرزة الجراني وغرزة الجراني بعمل سلسلة. هشتغل بالطريقة دي داير ما يدور وارجع لكم. وصلنا لنهاية السطر زي ما احنا شايفين كده. خدنا سلسلة بعد الجراني. بعد كده هنشتغل الزاوية اللي هي عبارة عن 3 عواميد، 3 سلاسل، 3 عواميد. بعد كده سلسلة، وبنقفل في تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع بالشكل ده. ده بيبقى شكل البونشو زي ما احنا شايفين. وعندي هنا حوالين فتحة الرقبة بنشتغل غرز حشو. اما بالنسبة للطول، لو انت عايزاه طويل، فقبل ما تعملي الكنار النهائي اللي هو داير ما يدور، احنا بنشتغل بشكل مربع زي ما احنا شايفين كده. الزوايا اللي احنا اشتغلناها احنا هنشتغل بشكل مربع او بشكل مستطيل، اللي هي الزوايا اللي احنا بنشتغلها. لو انت عايزاه اطول من كده بتزودي عدد السطور اللي احنا اشتغلناها قبل ما نشتغل الجوانب. انا هنا اشتغلت سطر بيج وبعدين 3 سطور اوف وايت. بتزودي عدد السطور دي الاول علشان لو انت عايزاه اطول من كده. وفي حل تاني انك تقللي عدد السطور اللي على الجانبين، اللي هي سطر عواميد وسطر عمود سلسلتين عمود. طبعا لو قللتي السطور اللي هنا هتقللي نفس العدد السطور اللي هنا، بحيث ان الاتنين يبقوا قد بعض تمام. يبقى دلوقتي في حلين انك تخليه طويل من قدام. يا اما تزودي عدد السطور اللي احنا اشتغلناها دي، يا اما تقللي عدد السطور اللي موجودة على الجانبين اللي هما ناحية الدراع. بعد كده بتشتغلي داير ما يدور، وفي الاخر خالص بتعملي كنار البونشو. زي ما احنا شايفين كده ده كنار البونشو. اشتغلنا 3 سطور بيج وبعدين سطر اوف وايت وبعدين سطرين اسود. ده كده نهاية البونشو. انت بتشتغلي الطول اللي انت محتاجاه. وبكده الفيديو بيكون خلص معانا. ولأول مرة تشوف أعمالي ما تنسيش تدوسي على الزرار الأحمر اللي تحت الفيديو وتدوسي على الجرس عشان يوصلك كل جديد. واشوفكم إن شاء الله في فيديو جديد. مع السلامة.